والسلام عليكم المتابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم ملكه. نتمنى هاد الفيديوهات اللي كندير معكم يعجبوكم بزاف المتابعين ديالي العزاز. كنشارك معكم حياتي وكنشارك معكم داكشي اللي كندير، حيت راكم عزاز وغاليين المتابعين. كون ما عزاش والله ما شارك معكم الفيديوهات. ومرحبا بكم والف مرحبا. دابا المتابعين كما الفيديو اللي حطيت لكم ديال التحضيرات ديال الصداقة، صافي دابا راه ما بقى والو، المغرب هذا غادي يدخلوا ان شاء الله الضياف، دابا غيبداو الرجال يدخلوا. ومرحبا بهم والف مرحبا المتابعين. كلشي هو هذاك، درنا البخور، قدينا الصواني، قدينا كلشي كما كتشوفوا. وكنت قلت لكم غادي نوريكم الهدايا، نوريكم قبل ما يدخلوا الناس. وكما قلت لكم المتابعين ديالي صافي ما بقى والو. عرفتي واحد الريحة في الدار تبارك الله ما شاء الله. طلقنا العود ديال الحج، كانت فاطمة جابتو اختي فاش مشات للحج وجابتو. دا واحد الريحة في الدار يا المتابعين ما نقول لكمش، كلشي نقاوه. وغنوريكم ان شاء الله الهدايا اللي جاتني من الحباب والصحاب وعيالات خوتي والعائلة وخواتاتي. مهم كنديروا واحد القدر ديال الفلوس فاش كتكون شي حاجة كنتجمعوا ونشريوها، كل وحده كتشري ال cadeau اللي بغات خلاص راسها. والمتابعين ديالي كما كتشوفوا زيرهم سنة تبارك الله ما شاء الله. التريه الثالثة جاتني صافي دار مرات بالتريه المتابعين والله العظيم. شي حنا بيناتنا دابا كنديروا شي cadeau اللي كبير اللي يبان في الدار، ال cadeau اللي يبان. دابا كانوا كيشوفوا جمعوا عاوتاني عيالات خوتي وخواتاتي الفلوس، قالوا لك هذا ديال المجموعة. ومهم شنو يا اختي التريات غاليين، واخا كنت غاليين والله العظيم. فيت فيها ملكه داك الدوخ اللي راه نبينوا لهم التريه مزيان. شوفوا راه فيها شنو فيها داك ال doré، فيها ال doré مع المهم راه غادي مع ال séjour نيشان، مع ال séjour مع لوسيد. هاد المخدات هادو راه عاد جبناهم قبيلة، عاد جبتهم درتهم في هاد المطارده المتابعين. وبزاف ديال الناس انا مازال كيهاجموني على الخاميه، ورا الخاميه البنات ورا ديال هاد ال séjour تليجه هذيك، لا تليجه راه الساتان. وهذا اجيو قربوا لنا ها نتوما، ها راه غير كيبقى غير هادشي اللي راه الحيط. لا دابا الصباغه هي اللي غلقات البيت، وراه الصباغه اللي غلقات البيت البنات، ماشي الخاميه. راه الخاميه واعرة، كون شفتوها مباشرة مازال الناس اللي غيدخلوا عندي يشوفوها مباشرة غتعجبهم. غير الصباغه غلقات البيت. وهذا ال rideau هذا راه ديال هاد ال séjour البنات والله العظيم الا ديال هاد ال séjour. المهم هادشي اللي كاين المتابعين ديالي. نتوما المتابعين شوفوا تبارك الله الدريه كي كتبان، لا راه واعرة تبارك الله ما شاء الله. شي حاجة قريبه لهذوك النيت، غير هذوك ياك تقريبا غير الزواق اللي مختلف، ماشي مشكل. المهم قالت لي نعيمه ديريها في المرح، قلت لها لا صافي غير خليها هنايا احسن. يلا صافي شعلي الضو. ها نتوما المتابعين المهم كلشي هو داك. وجبت الطبالي وجبت، مهم نصور قبل الرجال ديك خرج المتابعين. ها نتوما جبت الطبالي تبارك الله دار ليا النجار شي طبالي واعرين. المهم صافي هاد الصالون اللي ثلاثة الطبالي اللي فيه. ها نتوما كما كتشوفوا صايبنا هنايا الصواني البراد ديالنا كلشي هو هذاك المتابعين ديالنا العزاز، وغطيناهم بالطرز. وهنايا كما كتشوفوا الربيع وهذا وخلاص صافي هادشي ضروري خلاص كما قلت لكم. المهم صراحة كلشي متيول تبارك الله علينا وصافي. الله يبارك فينا. حنا راه حادقات المتتبعين، حادقات هادو سنة. المهم هادشي اللي كاين المتابعين ديالنا صافي. دابا هنايا صايبت سنة، صايبنا الكيسان، الحلوة راه شاركنا معاهم، المعالق هادو ديال ال dessert، الكيسان ديال الماء، كلشي هو هذاك المتابعين. ها نتوما الكيسان ديال الماء. المهم كلشي الدراري ديالنا خوتنا كيبغيو كلشي متول، غير يدخلوا الرجال سربي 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 عرفتي كيدوخونا. حطينا هادو ديال الخبز هنايا ها نتوما، داكشي بلدي، درنا داكشي بلدي المتابعين. ها نتوما تشوفوا. المهم كلشي هو هذاك. ها الماس ديال ال dessert دابا بقى غير ال dessert نغسلو انا وسنة. هاد اللحمة سنة شاط واقيلا، شاط قالوا لي ديري في الفريكو. هذا خلاص ديال العيالات ان شاء الله غادي نمشي في الثلاجة يكون غير من التحت. اي والله يقوي الخير صافي. ودرنا شوية ديال الطباخيره المتابعين، شوية ديال العود، شوية ديال غندورها للدار. ها نتوما نبدا من هنا. اي والله يبعد علينا شر الخلق ودي مليكة وصافي. يا ربي تبعدوا علينا، يا ربي تبعد علينا شر الخلق، يا ربي داري تنورات هذا النهار حيت القران غيكون فيها. وعاجبني راسي انا والله العظيم الا عاجبني راسي بحال والله يخليك ديما فرحانة. بحال الا والله عاجبني. لا انا لا فاطمه، تا فاطمة شفت فيها النور في هذا النهار هذا، عاجبها الحال سنة. وفاش كندخل مع هذا وكنشوف الدرع ديالي، والعقبه ان شاء الله للذهبي باش ديري لنا شي فرحه كبيرة. كنقول شوف المتابعين ديالي فين وصلوني. شوفي راه ربي كبير، والله الا ربي كبير، والله العظيم الا قسما بالله الا ربي كبير. فاش كتمني شي امنية ويعطيها لك ربي، هذاك هو الفضل من عند الله والحمد لله. شوفوا انا ماشي شي وحده خايبة والله المتابعين، قسما بالله ماشي غنشكر لكم راسي ولا ماشي شي وحده خايبة، ما كنوصل حتى واحد، ما كنقرب حتى واحد، دايرة في شغلي وسوقي ووليداتي هادشي اللي كاين. المهم ندور للصالون ديالي، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. واللي جا مرحبا به وانا فرحانة، مرحبا بالجيران ديالي الجداد، مرحبا بالعائلة ديالي، مرحبا بخوتي، مرحبا بخوالي، مرحبا بعمامي، مرحبا بكلشي المتابعين، مرحبا بكلشي المتابعين ديالي. ايوا ان شاء الله دابا غادي سمعي راه الفوق البنات. خلاص خليهم ناشطين الفوق، الناس اللي ما كيبانوش في الكوارث حتى لهنا. ودابا صافي غنبقى لنا غير ال dessert، انا نصايبو ال dessert ان شاء الله يا ربي. ما بغيتش نغسلو التفاح وداكشي د البنان دابا باش ما يكحاش، خليه حتى نقربو نحطو وغادي نغسلو كلشي نغسلو، وغنطلعو عاوتاني نشوفو الطيابه ديالنا فين وصلات، نشوفو واش داكشي فين وصلات مولات الكسكسو. ها ياك فرحانة، ياك فرحانة ريتاج. بقول للمتابعين دعيو معنا وعطيونا التعاليق زوينة. كي جاتك ديك الدريه اللي جابوا لنا مامك وخوالكم، ماشي خوال ماشي عمام، خوالاتك وخوالك هما اللي تجمعوا على ديك هذا، واخا كل واحد دار ال cadeau هذا وتجمعوا في الاخر جابوا داك ال cadeau، وشكرا لهم. ما نرد لهم ان شاء الله في ساعة الخير المتابعين ديالي. اللي جاب كاع شي حاجة الله يخلف عليه، اللي جاب كاع شي حاجة كما قالت انا الله يخلف عليه. انا مهم كما قلت لكم والله الا فرحانة بهاد الصدقة اللي دايرة لداري، فرحانة وما قداني فرحه، وشكرا لهم الله يجازيهم بخير والله يسهل عليهم والله يحفظهم ليا يا ربي. تحفظ ليا المتابعين ديالي وتحفظ ليا العائلة ديالي وتحفظ المسلمين اجمعين، وترحم الناس اللي ماتوا، ترحم المسلمين اجمعين، وترحم با في هاد النهار يا ربي ترحمو. كون كان مسكين حتى هو كون حضار معايا، ولكن الله يرحمه ويغفر ليه يا ربي. هادشي اللي المتابعين هنا حنا كنطلعوا دابا التواصل صافي، ما بقى والو العشية دابا كيتبدل العشاء، دابا غادي يدخلوا الرجال باش غادي ياكلوا. طلع التواصل قبل ما يطلعوا الرجال المتابعين ديال العزاز. وشتي وعرفتي واحد الشتا، لبسي لي شي حاجة، سبق الفقاعه، لبسي لي شي حاجة. ايوا نمشيو نشوفوا زهره شنو دايرة. فهمت كذا زهره كلشي كاع، ها كلشي كاع الريحة ديال الطعام هذاك. تا خالتي زهره تا هي تبارك الله عليها. لا لا تبارك الله، زهره طيابه ماهره. يا زهره ايوا تبارك الله. شوفوا الطعام هذا ليتاجي، هاد الطعام، هاد الدغميره، هاد الدجاج، كلشي بارك الله. هي دابا ان شاء الله ما بقى والو، النيت غيبداو في القلي ديال الدجاج. ايوا الطعام هو كيطيب، حنا ضروري والله الا كنبقاو كنديروا الدجاج والمرقه ما كيتكالش المرقه، الناس كيبغيو الطعام. والصدقة الطعام، بصح حنا في الصدقة في الاطلس ضروري خصنا نديرو الطعام. طعامي مروان، طعامي مروان مع خير ما يستفيد خصاي لا يا خصاي نقيم راسي حتى تاخر ما توقع والو. جماعتي وخان خصر يوصل قلب، قلب قلب هزاز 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 ولا لسان. اي تبارك الله عليك، الريحة عطا تبارك الله ما شاء الله. كرت روز درك رعا زهره تبارك الله. عفات شهير المركز وشي تتقاص بوحره زايدة الشاورما انا زهره. خليها انت ماشي شغلك دايرة شغلها. خليتيني غدا غير تعصب. هذه خاصها حانوت فهمتيني خويا تبارك الله. والو غير نفتح حانوت الكريدي. يا اري لي ندوق، اري لي ندوق. صافي زهره خصيص صافي هاك واحد المرقه يا سلام. الله يعطيك الصحة رائعة. ما تضحكوش فينا تقولوا لنا واش كتذوقوا. ايوا ما سمي غالي هادو 6 ديك خصها خاص واش ايوا هادشي اللي كاين المتابعين. المهم الشتا والنشاط كنتو واحد زهري ولا نعتمد شون زاره نعتمد شون والله الا الصدقة ديالنا. جابت الخير، جابت الشتا، جابت تبارك الله. كضرب شوية الشتا وتضرب شوية ديال ها الكيطونه بعدا اللي داروا المتتبعين. ديما جبيكا تا كنعاود بنيكا بلاتي كاع. ايوا لا يخطي عليا خوتي، صافي انا جاي. لا يخطي عليا خوتي واقفين معايا، شافوني بوحدي ما عندي لا راجل لا والو، واقفين معايا. الله يجعل ربي يوقف معاهم، وعيالات خوتي والويساتي كلشي واقف معايا في الحقيقة، كلشي واقف معايا. وسا المتابعين هذا سنين يختاروا ستيلو فهمتيني لي كتاف الفض كوركاس واني خاص معاك تفرحني معاك كحزي خالتي ليه. واخا طلقت راه باقا لوستي كنتماشى معاها، باقا عكوستي، باقا لو المهم الويساتي. ماشي تا الراجل كيجي عند ولادو كيمشيو عند ولادو عادي صافي. تفرقنا ما تفاهمناش، تفرقنا الله كل واحد الله يعاونو. يعني لا انا مغارفني ما يسمح لي يفرحني. وحده قريتها في ال commentaire قالت لهم قولوا لي هذه اللي كتقول لوستي ياك مطلقه، قريتها عاوتاني في ال commentaire. دابا حيت كتشوفنا عندك بزاف وكتشوفك عندنا. ما عنديش مشكل مع الواسات، ما عنديش مشكل مع عكوستي، وراه ما يمكنش نحبس وليداتي على عمتهم، راه ما كيخرجوش من عمتهم وعمتهم ما كتخرجش من عندهم. وهذا الشيء اللي كاين المتابعين ديالنا. ايوا يوث ديك الصنزره تبارك الله. غادي ندير تعرفي من صدقه ياك، احيانا نجري صغر برا نترفيس ياك. اي ان شاء الله ان شاء الله. عندويش نتعشينا نزري تعشيت وانا يمي ما كنلقى برا تبارك الله. تبارك الله كنطلع فوق السطح ودابا ندير الدروج بالسطح الفوقاني باش تبان ليا مرارتكم. السطح ديالك كيفوج على بنادم. الدروج عاوتاني لهي عرفتي مرارت كاملة غادي تحطمي رقم القياسي. بالي وصلتي صافي كاين الدروج. ياك كنسي ان شاء الله. لا لا هكذا ان شاء الله. ايوا مهم هاد اربع خد غير خزهره غسالة ها زهره ها انا مالك ما زهره ها عدو خزهره انا تحسدها في الناس ديهان. والله والله هادي فوج وعني انا يتلعبني فرحت واجي كاع على خير. وربي يسلم يا ودنا. امين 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 ربي يقبل الخير. ايوا مهم زهره من سيني تشاورسي قيمي اخر شي دايوج. ايوا اتجو حاجة جاي كل صافي. ايوا صافي صافي صافي. يلا بقاو معنا ما تمشيو. سيهم مالك مروه شنو بغيتي؟ حني صافي مثلا تبارك الله كلشي متول، الكوزينة طلعتها كبيرة والسلام من تحت والاخرين مقابلين الفوق. محمد مقابل الطياب قالك بلا ما تشدي السربايه. والله محمد تخلصك. تخلصني. قالك واش انت غتخلصي السربايه ولا شي؟ خالتي برا. هانتوما المتابعين نعطيهم دابا المشروع كان محمد. محمد المتابعين ديالنا دابا القران بدا. شحال كيعجبني القران والله الا القران فاش كيكون في الدار كتكون الدار مرتاحة، كتصوري انت بلا بلاصة. قلبي تحرك ليا من بلاصتي. ايوا صافي بقاو. Yes. المتابعين صوت القران. شوية بالجنب، يدير يعطي بالجنب. Thank you. 3. نتوما المتابعين دابا قراو، دابا نعطيهم اتاي ان شاء الله والحلوه والتقاوت باش يشربوا اتاي باش يتعشاو، وانتم معنا ان شاء الله حتى نحطوا لهم العشاء. 3. ايوا دابا المتابعين وصلت اللحظة ديال الماكلة، شربوا اتاي كلاو زهره حتى السيد مشى ما والو. ها كلشي وجد كلشي. المهم راهي المراة غادي يوجد كلشي هادي. كلشي وجد كلشي دابا ربنا ولا كسايش الحال. هو المهم يا كلشي وجدا وتزين تسلمي ويوض كوني كلشي غير بلاكو مسحه. المهم غاس نهلاك نهلاك ما نخافوش. هادي تشوف ياك ما تخافيش. انتم المتابعين كلشي على تبارك الله على حقو طريقو ومرحبا بكم. يلا ديري ديري باش حنان ديري شوية لرزق هكا حنان، هاي شوية. ايوا انتم المتتبعين ديالنا غنحطوا دابا الطعام. سيدي حنان ضروري من الطعام. ايوا اش غنقول لكم؟ ايوا الله يعطيكم الصحة وصافي. دابا هذه هي القاعدة ديالنا، القاعدة كلشي اللي يخدم كلشي ياك تفضل. وما جا ملي جات المناسبة خاصك تبقى اخالتي زهره مول المناسبة كيعطي الاوامر. يكون ضيف. كيعطي الاوامر صافي. اما كان كلشي هذاك اللي تيجي المناسبة صافي كاع تشفاد ماشي صافي كاع هي بلاش تخلي سير التخيل ديال مشيونيه ملي سير ليلو ما سوات انا شي خاندي جنسي بس كسيت كسيت شي حاجة خالتي شي 50. يلا هضري خالتي حدا شوية هضري. باش غنقول لكم هي طيف الشغجه متتبعين عطينا الصحة عطينا الصحة وصافي. حنا كنحطوا الحاجة بحال العيساوه. فين وصلتوا زهره؟ ايوا انا ها ايوا غادي من الشغل من الشغل. المهم الطيابات اللي بغات الطيابات قولوها لي في التعاليق، نعطيكم النوامر ديالها. وحده كدير الكسكسو وحده كدير المرقه. ها في عام فاسك ان شاء الله غنمسكو ياك. زهره كاين تعمق تلقى شي خصك في المقبلة لا تقول المقبلة هي هاسك ان شاء الله. حسن ديراتي وين ديراتي وين يعطى الله عطاه. وكلشي ديال ملقاش كرعه القرعة ديالك. سميتي خاطي قرعتي كما انت هذه من الليل. شوف القرعة هذه صافي منور في الدار. شي السيري ديال الكيسان شي تران الحلوة شي ديال حنا المتابعين حنا كنفرحوا بعضياتنا الخواتات والعيالات الخوت. فاش كتكون شي مناسبة ما كاين لا سربايه لا والو. والله العظيم زهير ومحمد ومصطفى كافيين بالشغل ديالهم من تحت. المهم مرحبا بهم، كنتمنى يقبلوا عليا داكشي اللي درت لهم يديروه كثير. هادشي اللي كاين. انا تبارك الله غير في السادس شي حاجة ياك. انا ستعاوتاني الصوت ربي دابا يسخر. ايوا هي اغمس حد جاي طعام حنا اللي قلنا لها. لا لا حد عندي بيخرجوك ماشي هتقرا. خلاص خلاص غادي انت المغاتفه تقرا غير ولا؟ تبارك الله مرغان. المتابعين راه كنا عوالين ديال البقر وزهرة غدراتنا ما مشاتش حل البقرة جالسة ليا هنا قالت لك بسم الله خاص احمد خاص يا بسم الله انا باغ ما قليان. هي ولا سقم شوية ديال زهره خاص ولا شوية زايدة شوية والله عصر خاصة ولا زهره عصر. شنو تبغي تاخذ حمورة شنو ولا كمال ولا لا استنى مسك ديال اللحم ديال الرجال. زيد شوية زهره كما يديوين وديت كدار نما غير كيجوي يجهز. طبعا ما جبتش. زري زري يعطيكم الصحة. طعم وكسم دغني ديتي. ريحته عاطيه. لا واسع لا يتاخر. لا ريحته عاطيه زوينة. يلا نزلوا ناخذ واحد التصويره. تسربي ولا لا بلاش. زيد شوية حتى زيد شوية. زيد شوية وني زيد. لا ولا غنية زيت زيد شوية زيد هذا. زيد غير شوية. ايوا مالك كتجي شنو ما درتي تصميم؟ ايوا بصح درناها. ايوا المتابعين ديالنا الصدقة ديالنا هي هذه بالكسكسو. ضروري نديرو الكسكسو ضروري. غناخذوا شي تصويره يا باش نوضي خالتي. نوضي حد زايد وقصري. يلا واحد جوج ثلاثة ديالنا. دابا غادي نحطوا لهم ان شاء الله ياكلوا. هذه اللي المتابعين من غتنجح. يعني غتنجح صافي غنصغر. ولا ما تهبط حتى تهز طبسيل. راه داكشي علاش تاخذ غير انا. شفتي دوك البلول بعدا؟ ها هما البلول هنايا. شيت لا المعالق كلشي واجد زوين. 5 طعام 5 طعام. حقيقة عولت على 5 طبالي للرجال ما جاتش طبله ولكن ماشي مشكل. مرحبا بهادو اللي جايين وراه كاينين الناس خلاص. يلا المتابعين ديالنا غنحطوا عاوتاني نحطوا ال dessert نحطوا المعالق نحطوهم الطباصل دابا غيهبطوا. حطوا معنا لتحت ان شاء الله. عطيني انا جوج نهبط جوج غنجيب لك جوج. انا نهبط معاك واحد عندك غير على السرباي. جوج اللي هزت السرباي اللي جلست على 10 الليل. السرباي كيجي مع المغرب كيصايب ال dessert يصايب واش كيصايب ال dessert ويصايب كلشي. هذا داك الناس يخيطو زوين. جالسنا حتى المهم بعدا ريحته كتعطي تبارك الله. عاود بالسيناوي قريبه. صافي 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 هاك. ايوا صافي خالتي زهره. ايوا صافي باش نهار ان شاء الله تكون عندنا شي مناسبة نعيط عليك انت وخالتي حاده. ان شاء الله ان شاء الله. خاصك لي غير من المناسبة يعني مغربي. والله تنعيط عليك والله تنعيط عليك. ادوات ما نعيطش عليك تكوني خالتي زهره. الله يبارك خويا. قال لك راه الادوات الاخرين هادو من كيقول الادوات الاخرين غير كيعمل يلاه يدير الخير وصافي. هاك لي ها كما كتشوفوا دابا راه بداو الطباصل ديال ال dessert بقاو هاد الجوج غادي نحطوهم ان شاء الله يا ربي. المهم كلشي على حق. الحمد لله كلاو الناس خلفوا وجه البركة. كنتمناو يقبلوا علينا. دابا غادي نقراو شوية القران ان شاء الله عاوتاني ونسمعوا عليكم. بقاو معنا الناس نشوفوا. الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي مكوفا يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون نساء ومؤمنات ظلموهم أن تلقوهم فتصيبكم منهم معرة بغير يدخل الله في رحمته من يشاء لو تزينوا لعذر الذين كفروا بهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله.